Hola, queridos alumnos, ¿qué tal? Espero que todo el mundo esté bien. وصحة رمضانكم وتصوموا بصحة وهنا إن شاء الله. بيان. هاد العام زادوا دروس جدد اللي هما لو ترافاي دو لا فام، معناتها الخدمة، المرأة والعمل، المرأة والشغل، واستغلال الأطفال في العمل وفي مجالات أخرى. ولهذا راني راح نزيد لكم هاد الدروس إن شاء الله، زيادة على الدروس اللي درناهم العام اللي فات. إن شاء الله. بون. إذا رانا لا كلاسي 66 معناتها الدرس 66، لا فيديو 66. والتيتولو العنوان هو mujer de hoy، معناتها امرأة اليوم. Bien, vamos a leer el texto para empezar. Voy a leer el texto. Una historia sobre hombres, mujeres y dinero. Enrique Mira, empleado de banca de 55 años. Un familiar le atragantó el pavo hace algunos años. ¿No te da vergüenza ganar menos que tu mujer? Ella, María Manzano, de 51 años, empezaba entonces a llevar más dinero a casa. La diferencia salarial entre ambos ronda hoy el 50%. Aquella noche navideña, Enrique salió al paso con sinceridad. No tengo nada de qué avergonzarme. Me gustaría que ella ganase todavía más. Empresaria y profesora de la Escuela Europea de Negocios, María es la que más recursos económicos aporta a este matrimonio de madrileños con 2 hijos. En 1998 recibió una oferta difícil de rechazar y antes de decidirse convocó un consejo de familia en el que anunció a su marido y a sus hijos que tendrían que olvidarse de encontrarla paseando por casa en bata durante las tardes laborales, de que les recogiera en el colegio o les acompañara a hacer la compra. La razón: su nuevo puesto directivo en una cadena de hoteles. La contrapartida: un salario que les subiría a un tren de vida mejor. Después de aquella reunión, todos decidieron apoyarla y asumir el reparto de las tareas domésticas. Enrique sigue en el banco. Yo he elegido la vida cómoda y se siente satisfecho. بيان، هذا هو النص. ان شاء الله ما يكونش واعر بزاف عليكم. راح نشرح لكم يعني رابيدمون، باسكو نورمالمون رانا في اخر السنه، نورمالمون عندكم ديجا ان نيفو يسمح لكم باش تقراو وتفهموا وحدكم لي تكست، النصوص، وباش تقدروا تجاوبوا على اسئله تاع لاس بريغونتاس دي كومبرينسيون، ولا ديروا كامل الاسئله اللي يطرحوهم لكم. بون، هذه قصه ونا هيستوريا حول رجال ونساء، وخاصة دراهم، الدينارو، الدراهم. انريكي ميرا، هذا اسمه الرجل، هذا الزوج واسمه انريكي ميرا، امبليادو دي بانكو، يخدم في اون بنك، في عمره 55 سنة. اون فاميليار، واحد النهار واحد من الفاميليا ديالو اللي اتراغانتو البافو، مكتوبة تحت اتراغانتو البافو، بروفوكاه. عندها هذا كالكو زاني، بروفوكاه بالكلام بواحد لا كاستيون، قال له: نو تي دا فيرغوينسا غانار مينوس كتو مخير. ما تحسبش نتايا مرتك تصور خير منك، ولا انت تصور اقل من زوجتك. هذه مرته هي واسمها ماريا مانتانو، دي 51 años، في عمرها 51 سنة. empezaba entonces a llevar más dinero a casa. في هذاك الوقت بدات تصور دراهم كتر وتجيب دراهم كتر للدار. La diferencia salarial entre ambos ronda hoy el 50%. الفرق بين الشهرية ديالها والشهرية تاع زوجتها اليوم راهي دور حول 50%، معناتها هي تصور 50% أكثر منه. Aquella noche navideña Enrique salió a paso con sinceridad. واحد الليلة تاع نويل خرج وجاوبهم مباشرة، قال لهم: no tengo nada de que avergonzarme. ما كان حتى حاجة نحشم منها. me gustaría que ella ganase todavía más. تمنيت لو كان هي، ونحب لو كان هي تزيد تربح كتر من واش راهي تصور. مرة البروبليم. empresaria، معناتها une femme d'affaires، entrepreneuse يعني، y profesora de la Escuela Europea de Negocios، وتاني أستاذة في المدرسة الأوروبية تاع لي زافير معناتها. María es la que más recursos económicos aporta a este matrimonio de madrileños con 2 hijos. ماريا هي اللي تجيب، يعني هي تربح كتر دراهم وتجيب لهاد دار، يعني لهاد الزوجين مادريلينيوس دي مدريد، con 2 hijos avec 2 enfants.
En 1998 98 recibió una oferta difícil de rechazar. عطاو لها اون اوفر معناتها قدموا لها عرض صعيب باش واحد ما يقبلوش. y antes de decidirse convocó un consejo de familia. بصح قبل ما قبلت هذاك العرض يعرضوها عليها دارت اجتماع تاع العائله ديالها. ان el que anunció a su marido y a sus hijos في هذاك الاجتماع قالت للزوج ديالها لولادها باللي رايحين ابتداء من هذاك اذا كان قبلوا لازم ينساو باش يشوفوها رايحه ماديه لابسه هذيك الطابليه تاع الشغل في وقت في لي زابريميدي تاع الخدمه كي تجي من الخدمه تقعد تخدم الشغل ثاني لازم ينساو هذاك الشيء. ديك اللي تريكو راني كوريكيو تروح تجيبهم هي من الكوليج ولا تروح معاهم باش يقضيو في المارشي اكسيتيرا. لا رازون السبب سو نويفو puesto directivo en una cadena de hoteles. السبب لكل ذلك هو اعطاو لها بوست جديد تولي ديريكتريس هي المعلمه في اون جراند شين دوتيل. يعني لي شين دوتيل كيما سوفيتال كيما شيراتون يا اخي. لا كونترا بارتيدا واش راح يربحوا في المقابل اون سالاريو كي لو سوبيريا اون ترين دي فيدا ميجور معناتها شهريه راح تطلع لهم المستوى المعيشي ديالهم اكثر تحسنوا. ديسبوز داكيا ريونيون مور هذيك الاجتماع اللي داروه كامل ديسيداو باش يعاونوها يوقفوا معاها وبيان سور كل واحد يقوم بالواجبات تاعو في الدار يعني باش يخدموا الشغل تاع الدار باش يتعاونوا على الدار والشغل ديالها. الريكا سيغن البانكو زوجها الريكا مازال يخدم في لابونك يقول يو اليخيدو لا فيدا كومودا انا خيرت لا في كونفورتابل معناتها دراهم خير اللي زوجته تربح دراهم ويعيش كونفورتابلمون يسي سينتي ساتيسفيتشو وراهو مرتاح وفرحان بالحياه ديالو. هذا هو لو تكست. très bien maintenant نشرح لكم دوكا ندوزو لي كيسيون لاس بريغونتاس دي كومبرينسيون ديال التكستو. دوكا تما براسكم نتوما نشرح لكم التكست تجاوبوا على لي كيسيون دو كومبرينسيون. ا كي سي ديديكا لا باريخا اذا دون دي اس ا كي سي ديديكا معناتها كي اثي لا باريخا هو لو كوبل الزوج والزوجه. لا باريخا معناتها الزوج المعنى العام تاع اون باريخا سي زوج دوس. بصح نهضروا على باريخا باغ الزوج والزوجه نسموهم اون باريخا dos novios de fiancé una pareja. ¿A qué se dedica la pareja? ¿Cuál es la profesión de esta pareja? ¿Qué es la profesión de هاد الزوج? ¿Y de dónde es منهم هما? ¿Qué reprochan los amigos a Enrique? ¿Qué reprochent les amis à Enrique? واش معناتها واش ريبروشاو له؟ واش يقولوا نتايا كذا واش قالوا له؟ وعلاش؟ معناتها ils ont fait des reproches معناتها شغل زعما انت كي تدخل روطار من للدار وكذا لي بارون تاعك يديروا بروج لا علاش وين كنت واش جيت وكذا. وهادو تاني لوس اميغوس دي ريكي لي ريبروتشان الغو لي ريبروش كالكو شوز. وعلاش؟ كومون رياكسيون لا فاميليا على انتراسي اوفيسيال كيفاش يزون رياجي هاد لا فامي كيفاش كان رد الفعل تاعها لما سمعوا بهاد الخبر هذايا اللي هو الخبر تاع الزوجه. وكومنتا لا فراسي سيجنتي دير الكومونتير معناتها علق على هالجمعة un salario que les subiría a un tren de vida mejor. لا فراسي في التكست شرحتها لكم دير عليها تعليق. تمام. لا سيغوندا بارتي كومبيتنسيا لينغويستيك كما نعرفوا كاين ليكسيكو اي غراماتيكا. نبداو بالليكسيكو. indica si estas parejas de palabras perdón son sinónimas o antónimas. كل مرة عندكم كلمتين ولا كانوا عندهم نفس المعنى معناتها دي سينونيم يكتب قدامهم اس ولا كانوا عندهم معنى مغاير معاكس يعني العكس تاع الكلمة كل كلمة عكس تاع الأخرى اكتب قدامها أنتونيمو. هذه نبغي نخدموها في المسيد. empleado parado apoyar oponerse el sueldo la remuneración aceptar rechazar. هذا الإكزرسيس الأولاني. الإكزرسيس 2 تاع الليكسيكو rellena los huecos con la palabra adecuada. عندكم امتي باراجراف فيه 4 فراغات نعطيكم أنايا 4 كلمات حط كل كلمة في بلاصتها. Durante siglos las mujeres han activamente los trabajos, pero de una forma invisible. Los salarios más bajos del mercado y socialmente menos. كل كلمة في بلاصتها. 3. Clasifica las palabras según el campo léxico. Alors هنا يعطيكم كلمات عدة كلمات وكل كلمة مربوطة بحاجة. مثلا لا بروفيسيون كي نقولوا المهنة أما هي الكلمات اللي عندها علاقة مع المهنة لا بروفيسيون. وكاين كلمات عندها علاقة مع لا فاميليا. هذا كل وحدة ديرها قدامها. كاين 2 4 6 8 كلمات كل وحدة كل كلمة متعلقة يا إما بلا بروفيسيون يا إما بلا فاميليا.
Muy bien. Elige la respuesta correcta. هنا عندكم 4 جمل. في كل مرة لازم تكومبليتيو بكلمة. نعطيكم 2 كلمات، واحدة فيهم اللي تصلح واحدة ما تصلحش. مثلا أحمد سواني كون سير فوتبوليستا porque es una profesión con responsabilidad o es una profesión lucrativa. تخير مثل الكلمة اللي لازمة. Las horas de trabajo forman parte de las condiciones de trabajo o de la cultura de la empresa. El director dimite o despide a los empleados impuntuales. Para buscar un trabajo es necesario hacer un currículum vitae o un anuncio. Vale, نجوز la gramática completa con ser o estar. Una jumla, muchos padres comunicativos con sus hijos porque quieren más presentes en su vida. كاين وحدة ser وحدة estar. Sustituye lo subrayado por una perífrasis de gerundio. معناتها remplacer. Sustituye reemplaza lo subrayado. هذيك الكلمة اللي راهي مسولينيا remplaceها bien sûr هي الكلمة بصح تولي الجملة كامل أرجعها perífrasis de gerundio. todavía معناتها aún encore. 3. Pon los verbos entre paréntesis en el tiempo y modo adecuados. La familia no creía que la madre es ser empresaria y ganar mucho dinero. هذوك الأفعال اللي راهم entre parenthèses ديرهم في le temps qui convient et le mode qui convient. 4. Transforma esta frase expresando la consecuencia. Sus amigos lo critican porque su mujer gana más que él. هذه la frase راهي فيها la causa, la cause. Les amis تاعو le critique يا أخي parce que sa femme gagne plus que lui. معناتها راهم يكريتيكيوه باسكو المرأة ديالو الزوجة ديالو تربح دراهم أكثر منه، تخلص أكثر منه. أنت رجعها exprime la conséquence ماشي la cause sino la conséquence. D'accord? Très bien. ونجوزو نكملو una expression production escrita. كي توجور عندك dos temas. تخير واحد الأولاني hoy en día muchas mujeres se imponen como el motor económico de sus familias. اليوم كاين بزاف لي فام وما يسون امبوزي وما اللي يجيبوا لو بلوس دارجون للفاميليا ديالهم باسكو عندهم ان بوست شباب اكسيتيرا. كي بابيل ديسمبينيا لا مخير تراباخادورا اوي. ما هو الدور اللي راهي تلعبوا لا فام كي تخافاي المراه اللي تعمل اليوم كي امباكتو تيني سوبري لا سوسيداد. واش هو انعكاسات ذلك على المجتمع. ولا الموضوع الثاني اتو باريتيري سيغون تو بروبيا اكسبيرينسيا على حسابك على حساب التجربه ديالك في الحياه. كويس لوبجيكتيفو دو لا ريونيون فاميليار. ما هو الهدف من الاجتماع لما تجتمع العائلة وكواليس سون سوس بينيفيسيوس، ما هي الفوائد تاع هذوك الاجتماعات العائلية. داكورد. وبهذا ننهي هذا الدرس تاع اليوم. ان شاء الله تقدروا تخدموه وتجاوبوا على اسئله كامل ان شاء الله. اللي عنده سؤال ولا يحط في الكومنتار ولا يقول اي حاجه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. امين. يعطيكم الله. فرش من